ليش مش جايب يحيى؟ عشان اروح من المدرسة ونام. طب بس في عندنا دعاية. ايش اعمل؟ صحي من النوم؟ عادي صحي من النوم، روح جيبه، هذا شغل. تحكي جد انتي؟ بحكي جد، يلا. تفضلوا. يا يحيى نايم، يحيى عنده النوم اهم من الدعايات. ما لا حبيبي، من المصاري، أهم من البرامج، لا ما في شغل اهم، اهم عندك، اهم عندك مش عندي. في التزام، ما بلا التزام بلا. روح جيبه يلا خلص بالليل، يلا بنصور دعايته بالليل. شغل دعايات، شغل مصاري ما شاء الله، كوم مصاري صار معها ويحيى لهم 3 ايام هالكينا دعايات. هينا بنشتغل، انا بعمل دعاية اذا بدك، اعطيني 20 ليرة بابا، لا 30 ليرة. لا ويحيى بضحك عليك، بياخذ منك 2003 قاعد على الدعاية. هاي بيني وبينك، بقول لك 20 ليرة امور ماليه. والله بضل احكي للصبح عن المحل اللي بدي اعمل. يا حبيبي سمايل، اضحك fresh، خليك. ذات اليوم خسرت، حل عني. شو خسرت؟ خسرت بالرياضة يا زلمة. شو عمل لك؟ خسرت بالرياضة ولا فزت بالرياضة؟ المهم اضحك، اضحك هيك. شفت التيشيرت تبعي؟ الحق اشوف اشوف اشوف، خذ لفة، خذ لفة، يا سلام. مرة زي واسمر. خلص خلص، العب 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 العب، خلص. خسران برضه. المهم خلص، التيشيرت حلو، التيشيرت حلو. طيب. هسه شو شو بدك؟ بدي افوت انا؟ طب هسه تفوت تنام، خليني افهمك شغله. رن علي ابراهيم قبل ما تيجي. قال لي اول ما يجي يحيى بتحمم وبتغير له، يعني لحالك تتحمم، بتحمم وبتغير، بغير وبسشور وبتطلع علي على المكتب، انا ودنيا هنا هناك بدنا نصور عنا اعلان. اعلان شو؟ ما بعرفش اعلان شو، اعلان بس شو يا عزال؟ حبيبي ما بعرف اعلان شو. دعاية شو؟ انا بدي يا زلمة هسه بعرف شو دعاية شو واعلان شو. انا بكره بدي اعطل. يا زلمة يحيى يا حبيبي تعطل بكره ما تعطل بكره، عندنا دعاية هسه بدنا نطلع ابراهيم نصور. اي دعاية يا عزال؟ شو اللي هي دعاية؟ شو دخلني انا؟ والله صحيح. والله انا والله بدي انام، تصبح على خير. حبيبي اهدى اهدى، احكي معي منيح اول اشي. اسمع ولا؟ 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 يحيى اقعد. شو اللي وخ قلبت بس انت هسه. يحيى دقيقة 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 دقيقة، العب على التيشيرتات يا يحيى، العب. نمت؟ جماعة نام. بتعرفوا شو الشغلة على اليوتيوب؟ بقول لك إذا رفعت إيدين صحة صحة صحة، إذا رفعت إيدين النايم وظلن عليات فوق يعني نايم، إذا نزلن يعني صاحي. شوفوا كيف يحيى، شايفين؟ طلعوا طلعوا طلعوا، شايفين؟ نايم والله لا بدناش نحلم، نايم بس يحيى. نايم؟ لا صاحي، قوم فلافل قوم هسه، يلا قوم غير على السريع والبس عشان نطلع الدعاية. طيب والله، طيب والله هسه بقوم. هيك نايم يعني انت. يحيى يحيى. صحيت يعني هيك. شو بدك ولا؟ قوم بدنا نغسل ونتحمم ونطلع، يلا. يحيى خلصني يا حبيبي، والله انا تعبان نفسيا. واحد قال لي تعبان نفسيا تحول لكيس. طب ما تحولتش لكيس انا، هسه قوم غير يلا. ما بدي. طب بدنا نطلع. انا حكيت مع دنيا وهذا قالوا لي عادي. ارن على ابراهيم هسه اساله. ولا بتضلك تجاوبني انت؟ ما بجاوبك يا حبيبي. شواربي وحياتي اللي لسه ما طلعي. لو اوريكم بكسر راسك، وانا بدي افوت انام وزع الكاميرا عن وجهي. طب خلص، طب يحيى يحيى يا حبيبي تعال. بدنا نغير، بدنا نغير. شو اللي ايه؟ بدنا نغير يا زلمة. شيل ايدك ورايا. اول بالك يحيى عندنا دعاية. ايش بدك تسوي فيه؟